فما حاجة مميزة في البلايص العالية برشا على الأرض كيما الجبال، تخلينا نحسوا بالهيبة والشموخ والعظمة. الله نفسه كان يظهر برشا فوق الجبل. نلقاو ربي يرجع الحياة مرة أخرى على الأرض من فوق قمة جبل أرارات وقت اللي منع نوح من الطوفان. وفي جبل الكرمل ظهر الله قوته وقت بعث نار من السماء على ذبيحة إيليا. وعلى جبل الموريا قدم الله كبش ذبيحة في عوض إسحاق. وبعث الله الوصايا متاعه لشعبه وقت اللي كلم موسى في جبل سيناء. تعود يسوع الطلوع للجبل كي يصلي، وغادي في جبل تمجد الله في معجزة التجلي. أما نحن على العكس ديما نخاف وقت اللي يعرضنا جبل ونقولوا علاش ما يستويناش الله الثنية ويسهلها علينا. أما وقت اللي نشدوا صحيح ونطلعوا جبل نكتشفوا اللي نحن ولينا أقوى ونجموا نتحملوا ونصبروا على اللي نعانيو فيه. وكل ما طلعنا فوق حياتنا اللي يتقلق نلقاو وقت أكثر للصلاة والتأمل والتفكير في الله برياض. وقتها تتبدل وجهة النظر متاعنا ونكتشفوا ضعفنا وصغرنا واحتياجنا لقوي لله، وفي نفس الوقت يصغر العالم والتعب متاعه ويقل حسه. طلوعنا لجبال حياتنا يظهر الله اللي نحن مستعدين باش نكملوا طريقنا معاه وواثقين اللي هو معانا، وغادي بجنب القمة نلقاو النصرة تستنى فينا.